لو حد شاف معاك ايفون يبقى انت غني. لو حد شاف معاك ساعة سمارت ووتش بتاع ابل يبقى انت برضو غني. ليه الانطباع ده متاخد عن ايفون؟ عشان الموبايلات غالية فعلا. طب ليه اصلا كل منتجات ابل غالية؟ السمارت ووتش، اي حاجة حتى لو كانت كاب برضه هتلاقيه غالي. ليه كده؟ هو بقى ده اللي احنا هنجاوب عليه النهارده في الفيديو ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم اسلام. بشكر كل الناس اللي بتتفرج على الفيديوهات، وبشكر جدا طبعا الناس اللي بتعلق لي تعليقات سواء كانت ايجابية او اي تعليق. انا بشكركم جدا. وزي كل مرة بقى ما تنسوش تصلوا على النبي، تشتركوا في القناة، وتدعوا برضو لاخواتنا ربنا يا رب ينصرهم. اي حد بيشتري منتج من منتجات ابل بيحس بنسبة 90% ان هو من الطبقة العليا، وده اصلا انزرع فينا، وده سببه ابل نفسها هي اللي زرعت الحاجة دي فينا. انا بقى هحكي لك القصة من الاول. في السبعينات بقى شركة ابل اصدرت اول كمبيوتر ليها في العالم، ونال اقبال كبير من الناس وعجبهم الناس. وبعد كام سنة راحوا منزلين الاصدار التاني منه، وبرضه خد اقبال كبير من الناس، اللي نزل بالالوان وشد الناس ليه، عشان الاصدار اللي قبله كان بالابيض واسود. واستمرت ابل في تصنيع الماكنتوش لحد 2007. وهنا بقى الطفرة اللي حصلت. اول اصدار من الايفون مع ستيف جوبز، واللي سوق له بطريقه تحفه جدا. اولا بقى دخله ان ساعتها كان الرائج بين الناس ان كانت الشاشه بتاع التليفونات صغيره وجايه مع زراير كبيره، اللي كانت محتلها بقى في الوقت دوت شركه نوكيا وموتورولا. دخل بقى بسخريه، او دخل بقى ان هو لا، الفكره دي انا هغيرها لكم، وجاب شاشه كبيره في وقتها كانت 3 و5، والزرار واحد بس في الواجهه، والتصميم كان تحفه، والبطاريه ما كانتش بتتزال في الوقت ده. التصميم بقى دوت قعدوا قبليها 5 سنين يطوروا عشان يوصلوا للمنتج ده. طبعا في الوقت دوت الشاشه بقت تاتش وبيديك مميزات جامده، وتبعت ايميلات ومش عارف ايه. فكان تطور في الوقت ده، وبعدها الشركات حاولت تحصلهم وتدخل في التراك بتاعهم. بس طبعا هي بقى لها 5 سنين بتطور في الحاجه دي، فهي كانت اجمد منهم. هي كانت محتكره السوق بالتصميم والتكنولوجيا اللي هي كانت مقدماها. فطبعا هي راحت بتعمل السعر اللي هي عايزاه، وكانت بترفع في قيمه الحاجه ديت. وبرضه عملت حاجه جامده ان هي نزلت نظام لوحديها. وطبعا النظام دوت قدر يبقى سلس عشان السوفت وير والهاردوير من نفس الشركه، فبقى الجهاز بقى سلس. وقدر طبعا تنزل عليه تطبيقات مش موجوده على اي حاجه تاني، مع ان ده كان مخاطره كبيره ان الواحد ينزل بنظام مختلف عن اللي في السوق. بس هي خدت الخطوه ديت، وعرفت فعلا ازاي تعمل لنفسها حاجه لوحدها. يعني برامج ما كانتش بتشتغل الا على الايفون فقط. فطبعا ادى الى ان الناس عايزه تروح ليها، عشان برضو كان في امان عالي وشغاله على النظام دوت. تاني عامل بقى مهم كان التسويق بالنسبه لشركه ايفون. ايفون كانت بتعمل دراسه كامله في السوق، وتعمل لاي حاجه مؤتمرات. اي حاجه كانت بتعلن عنها، مثلا تعمل سمارت ووتش والابل كانت تروح تعمل مؤتمر. لو عملت اصدار جديد الايباد كانت تعمل مؤتمرات. ولو عملت شاشات برضه تعمل مؤتمر تاني خاص بيها. ولو حتى عملت النظام جديد بتروح عامله له مؤتمر. فهي كانت في النقطة دي بتحسس الناس ان دي حاجة قيمة. وتاني حاجة الناس الفلوجر او الناس بتاع اليوتيوب يروحوا يحضروا هناك عشان يغطوا المؤتمر، فكانوا بيعملوا لها دعاية. ودي حاجة كويسة بصراحة، خلت الناس تعمل لها دعاية ببلاش يعتبر. طبعا الناس كانت بتستفاد، بس هما كانوا بيستفادوا برضه. واللي ما كانش معاه برضه ايفون كان برضه بيروح يحضر عشان يشوف ايه الجديد. وهي ناصحة قوي في نقطة التسويق. ومن زمان اصلا ستيف جوبز جامد في التسويق. يعني اصلا شركة سامسونج طلعت ساعة، قدروا هم لما عملوا سمارت ووتش يسوقوا ليها ويحسسوك ان انت اللي محتاجها، يعني انت محتاج المنتج دوت. وبرضو الايباد، مش الابل برضو اللي عملته اول حاجة، لا سامسونج برضو عملت ايباد، بس ابل هي اللي عرفت تسوق ليه، عرفت تخليك ان انت تحس انت محتاجه. لا وانا ناقصني الايباد. هي جامدة في التسويق. فالنقطة دي برضو خلتك محتاج ليها. تالت نقطة بقى قدرت تحسسك ان انت من الفئة المتوسطة او من العليا. لا انا اسف، مش من المتوسطة، لا من العليا بس. لا خلتك تحسسك ان انت من الفئة العليا. ازاي بقى؟ لما تخش متجر من المتاجر بتاعتها
بتحس بالفخامه وتحس ان انت داخل حاجه قيمه. والموظفين هناك اللي بتبيع لك بتحس ان هم حاجه راقيه كده، فانت بتحس ان انت بتتعامل مع ناس راقيه، انت بتحس ان انت فرحان وانت بتشتري من هناك. ده حتى بيهتم بكل حاجه في التفاصيل، بيهتم بكل حاجه هناك جدا. شكل المبنى، رصة الموبايل هناك، توزيعة الاماكن، كل حاجه هم مهتمين بيها. ده حتى مهتمين بالكيس اللي انت شايل فيه الايفون اصلا. وحتى في التصميم بتاع الايفون من جوه من بره، كل حاجة هم بيحبوا التفاصيل، ادق التفاصيل بيهتموا بيها. ودي حاجة تدي لك انطباع كويس. وفي الاخر برضو نتكلم بصراحة، انت لما بتشتري الايفون بتحس ان انت معاك حاجة هتقعد معاك شوية، تحديثات اكتر، وبتحس ان انت النظام شغال معاك مدة كويسة، وانت بتحس اصلا ان الجهاز مش بيقدم، او اللي هو ايه، شغال برضو معاك يعني مأدي. فنتيجة لكده انت لما بينزل الاصدار الجديد، لا انا عايز اشتري الاصدار الجديد. ليه؟ مع انه مفيش فرق، يعني ايفون 16 ما حصلش فيه الطفره، بس انت برضو لا، انا بقى دلوقتي انا مش عايز امكانيات، انا بقيت عايز اشتري ايفون عشان يبقى معايا احدث ايفون بس. انا بقى كده خلصت كلامي. لو انت وصلت لحد هنا بجد انت بطل. سلام.